في هذا اليوم الأليم الذي تعيشه مدينة الموصل، واليوم الجامعة التقنية الشمالية تقف حدادا على أرواح الشهداء الذين راحوا ضحية العبارة. هؤلاء الشهداء هم أطفال ونساء عاشوا أيام الظلم الأسود في داعش الإرهابي، والآن مع فرحة الربيع خرجوا ليعبروا عن فرحتهم بهذه الأيام الجميلة لهذه المدينة، ولكن خطفتهم يد المنون في عمل بائس من مجرمين وقتلة فاسدين يعبثون بمقدرات هذه المدينة، وأدى غرق هؤلاء الأطفال الذين هم بعمر الزهور نشاهدهم وهم يتلقون المنون أمام شاشات العالم. أين المسؤولين في هذه المدينة عن هذا التخريب وهذا الفساد في هذه المدينة؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد هؤلاء الشهداء برحمته الواسعة، وأن يصبر أهليهم وذويهم على هذا المصاب الجلل، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع الغمة عن هذه المدينة، وأن يوجد لها رجالا يحموها ويطرد هؤلاء الفاسدين ويحاسبهم. الحادثة الفاجعة التي سقط لحد هذه اللحظة حدود تقريبا 200 شهيد، طفل وامرأة ورجل. نتمنى تكون هذه آخر أحزاننا، وهذه رسالة من قلب الجامعة التقنية الشمالية بأنه مصاب الشهداء مصاب ذويهم هو مصابنا، عزاؤهم عزاؤنا، وإن شاء الله تكون هاي آخر أحزان، وهذا انفتاح أنه إن شاء الله الموصل تعيش بسلام وأمان بعد أن تنجي عن هذه الغمة التي أصابتها. إننا اليوم نقف اتجاه أولئك الذين فسدوا وعاثوا بالأرض فسادا ليضروا أبناءنا ويرملوا نساءنا بهذه الطريقة البشعة في من أجل جشع وفساد ومن أجل أطماع دنيا. إنا لله وإنا إليه راجعون، هذا هو قولنا، وهكذا سنبقى مؤمنين بقضاء الله وقدره. ونسأل الله سبحانه وتعالى عدالته الإلهية اتجاه هؤلاء الناس، ونسأل كذلك حكومتنا وكل من له يد القوة في أن يتولى العدالة الحقيقية لهذه الفئة التي ظلمها الدهر مرتين، مرة مع داعش ومرة اليوم اتجاه الفاسدين. أوجه تعازينا للشعب العراقي عامة وللشعب الموصلي ولأهالي الضحايا بحادثة غرق العبارة الذي حل واستشهد أكثر من 93 شخص جراء هذه الفاجعة الكبرى. يقول معذور يا موطني حتى بنشيدك حزن، معذور يا موطني حتى بنشيدك حزن، ما ردنا منك خبز ولا ردنا منك حلم، بس ردنا منك وطن. مبروك يا موطني بيك اليتامى غفت، معذور شفك بطا صارت تقاطع حضن. رد تسألك موطني أهل الكراسي عرف يقربوا لك من الجذر، بيكم قرابة دمى أضحك علي بعذر. زين العمايم شكوا شو بالسياسة بطت، كانت قبل للفقر هسه على خيرك سطت. زين العمايم شكوا شو بالسياسة بطت، كانت قبل للفقر هسه على خيرك سطت. بجروحك شقد لي وغنيت لك موطني وبقاعك شقد غروب، استشهد وانصل وبذر الوطن مو الي. يا بتعلى ناسك تحس مو دبنا شق الظرف، وهدومنا مرقعة بللها صوت القصف، يمتى تحس موطني وتلبس قلايد فرح.